أموركم شنو أموركم شنو أموركم J'espère que vous allez bien and welcome back to a new vlog. اليوم شنو هي اليوم؟ It's Sunday, le 28 novembre. Donc voilà, je reprends les vlogs encore pour cette semaine. J'ai pris une petite pause vers vendredi ou samedi ou شوية من dimanche. وتوا je reprends les vlogs. شنو فيه الفلوج هذا؟ شنو باش يكون فيه؟ باش يكون فيه 2 3 و4 وخميس. مبسطني. دونك سي سا باش نفلوغي معكم لا سيمين، باش تشوفوني كيفاش نعدي جمعتي وباش نحاول نقربها لو بلوس بوسيبل من الحقيقه. نوريكم خدمتي، نوريكم بيتي الجديده كيفاش عملتها، كيفاش وليت، نوريكم معناها ريفيل باش فتوهيش خاطر مش الناس الكل شافوها، ونقول لكم كل حاجه منين شريتها. جو reprends لو سبور ابري اون سيمين دو روبتور خاطر كما تعرفوا نقصت لا سيمين بروشين. كي البدن يمرض ماذا بينا نرتحوا عليه شويه بشويه. الحمد لله عليها كي شربت نوازيت. نرتحوا عليه شويه معناها باش هكا il reprend un peu la forme فهمتوا. وسيرين صاحبتي الجمعه اللي قبل هذيك، الجمعه اللي قبلها ولدت، دونك مشيت كان نهار الاثنين واربعه وخميس، اربعه وجمعه ما مشيتش خاطر معها هي اي دوكو عندي بريسك جمعتين معناها ما عملتش سبور. دونك ان شاء الله غدوه جو reprends لو سبور و جو reprends لي بونز habitudes surtout alimentaires، وباش نحكي لكم كيف au fur et à mesure على الريجيم نتاعي. انا نوريكم شكون معايا. alors غادي عندنا نوازيت tu peux dire bonjour. dis bonjour نونو شنو بالدعميش. وهذا زيزو لو فامو. فوالا توا قدي توا 7 اي بريسك 7 متاع العشيه عندي توا. عملت فطور وعشاء، منه فطور منه عشاء في دار سيرين عملنا مقلي. دونك مانيش باش نتعشى، باش نعمل انفيزيون تيزان، نحط فيه شويه جانجمبر ونحط فيه شويه ونحط فيه محتى قارص ونشرب دوايه ونرقد على نفسي. دونك نرقد بكري بقدر نجم قدرة ربي بقدرة السميع العليم نقوم 5 وناخذ قهوتي ونمشي للسبور. حضرت حوايج سبور كيف هذيك هو اللي عملته عشيت اليوم. لميت الكوجينه، قاعده نغسل، عندي برشا صابون البنات، عندي برشا صابون. من بعد كي نطلع نوريكم. ونحيت في الباب غادي حتى هكا كل دورمات كبيره خاطر بما انه نوازيت كاسكو تا نو اسي ماما اسي نوازيت. هذيا خوفتها منها كيفاه حاسي. لو قلت لكم بما انه ثلج رجع بدا يصب، احنا ديجا معناها سي بدا يصب ثلج عنا، دونك اوبليجي باش انا نحطها هذيك الكبيره. ما تعجبنيش الجمله، ما نحبهاش، منظر مش حلو في الدار بيبا. والحق تاع ربي نوازيت مادامها مازالت صغيره قاعده طايح في برشا شعر، ولي بوكسور شعوراتهم فين ومعناها ما يتراوش هكا صغار اما يتيحوا برشا. طبعا هي في سن البلوغ نتاعها. حاسيلو اسمعوا لي زانكونفينيون تاع الكليب اقل برشا من لي زانفونتاج نتاعهم. ملي دخلت لي نوازيت هكا زيزو ولا معناها زيزو حي اكثر خاطر ولا شكون شكون يتشالنجي، ولا فما شكون يقلق وشكون هكا يبتبتو معناها يجوكو كي يدخل زيزو عمره 8 سنين معناه ولدي كبير فهمتوا. دونك يدخل عليه هكا كلب صغار الكلب الاخر فهمتوا. فوالا نظيفه برشا الحمد لله يا ربي، ما تعبتنيش معناها في نظافتها وتعمل لي بيزون نتاعها الكل البرا. جاني اختكم ملول قلقت شويه من الريحه، دونك من بعد لقيت دي ميثود ينحيوا لي الريحه نتاع الكليب بالدار. وقعد الشعر معناها اللي لازني اني نحط فوق لي كانابي، نفرش عليهم حاجه باش نجيب فوت من تونس باش هكا كما نحي لي جوتي نتاعي نغسلهم ونخبيهم. فوالا دونك سي سا. يروح مامي محليها راهي تهبل. اي تخزل لي خاطر قريب جاي وقت ماكلتها، مازال درجه تاكل نوازيت تاكل بالوقت زيد راهي كها. دونك سي سا. اي نحب زيد نوريكم شنو خديت البلاك فرايداي من زاغات. دونك نعمل لكم يا غدوه يا بعد غدوه وقت اللي يجي نورمالمون، يا غدوه يا بعد غدوه باش يجي. وحبيت نشري ساك زيد، شريت ساك مش نجم نوريكم الجمعه هذه. دونك الجمعه الجايه نوريكم الساك اللي شريته.
وقاعده نخمم باش نمشي نعمل زاد الكلكم قلتوا لي في الفلوج اللي فات قلتوا لي اشري ليف سالون ما تشريش الدجار اي جو سوي داكور. دونك كي نمشي نجري نهزكم معايا كيف في الفلوج. اما ديك نستني له سيرين حتى تقوم لاباس ان شاء الله ونمشي نشريو مع بعضنا. فوالا دونك اون غرو سي سا. انا طبعا نمشي نعمل التي نتاعي و فوالا تعبوا وما خرجتهم وما هزتهم هزتهم للبارك دونك تعبين في حاله. سينو انا او نيفو خدمه لا سيمين بروشين عندي برشا خدمه. لاندي نتاعي واو جوغ كي شفتو تقعدوا نوريهولكم معبي مون لاندي يخوف مش نورمال مي بون لاندي يخوف. بقيت الجمعه بلوز او موا سافا. دونك اذا كان نعديو غدوه تسلك يا الولاد تسلك اي يزني من الدواء الزايده. هاني عملت لكم ريكاب باش يكون فيه الفلوج. وبالنسبه للجيف واي اللي حاجت لكم في الفيديو باش نحط لكم لهنا هذاك راهو ان شاء الله بقدره ربي باش يكون الريفيل باش تكون الجمعه الجايه. فوالا دونك سي سا كي سا. ستي تيوند للفيديو باش تكون ان شاء الله بقدره ربي فيديو فلوج باش يكون مليان يعمل 66 كيف من الصباح للعشاء وانتم معايا. دونك فما 50 دقيقه بقدره ربي في الفلوج هذا. قلت ما حكيتش معاكم طلعت نشرب قهوتي. ما تعرفوني ما نحكيش برشا السماح حتى لازم القهوه تكسين وهي تو ما كسيتشين برشا. اما قلت نجي نحكي معاكم ما نخرج نمشي نترينا وليكم الاوتفيت. فوالا لبسه هذه من عند ايغي هذه اويشو وجست والبغاسيه من عند ايغي كيف وهذه من عند مزاغه هذيك تجي من نلبسو من اللوطه. وطب باش نلبس فوقهم سروال اخر خاطر الدنيا بارده مش نورمال ما نسقش بوص ولا شو فوق مع بنقطي ما نسق ولا حسيتها وسنتي موان 10 كها. دونك لف على روحي بالكدا نلبس سروال فوق سروال ونلبس بالكدا وكها. سينو باش نعمل 10 مينوت كارديو وبعد نعمل شويه جنب ونروح على روحي باش نعمل روتور بروغريسيف كالعاده. معناها نبدا بك 20-30 مينوت 20-30 مينوت هذيك هو معناها. وبعد نروح خاطر نهاري كما قلت لكم طويل مش نورمال. اليوم نهاري تبارك الله طويل باهي بالباهي. هاكا الاوتفيت دو جور. بونجور اوتفيت دو صباح. اي يا جماعه on se voit dans pas très long ان شاء الله ساعه هكاكا ماكسيموم. بونجور تو كي دخلت للدار يلي 7 دونك عملت اونتو 33 مينوت في الجيم. تعبت الحق تاع ربي. سي لا ريبريز نيتي با فورسيمون alors حطكم هكا خير. donc je disais que la reprise n'était pas forcément facile. تعبت الحق تاع ربي. j'ai fait 3 exercices 50 chaque les jambes معناها خدمت برشا ساقين و j'ai fait des squats 30 fois وعملت 10 minutes تابي معناها جريت شويه ومشيت ومارش رابيد شويه جونغ بيتيت 2 مينوت جري و 8 مينوت مارش رابيد سي سا. انا نورمالمون نعمل هو اونطو عملت قد 180 هو نعمل 250 اونطو 250 اكزرسيس. اما مش قلت بتي تبتي واحده لا ريبريز مش ديما سهله معناها فهمتوا. وتوا قبل ما ناخذ الشاور نتاعي قبل ما ناخذ كل شيء نعمل فطوري. نحضر فطور الصباح نتاعي خاطر نمشي اجون معناها ما نفطرش كي نمشي الصباح. فوالا الوغ السموثي نتاعي ناخذ شويه ماء شويه كعبات سبناخ تفاحه كعبه كيوي كعبه بنان ونحطهم الكل مع بعضهم ونرحيهم باش يشوفوهم يجيوني هكايا.
فطوري حضر عالمتين، وهذايا راني ما نحطش لا ملح لا فلفل اكحل، ناكلهم كيما هما. وهذيك هاك نشوف لي كيفاش عملتها ربيلي بصحة وبالشفاء ليا. 2 hours later ما عملت وعدتكم باش نوريكم what I eat a day. دونك باش نوريكم هذايا تي انفيوزيون هذيك جانجامبر. بون انفيوزيون جانجامبر هذاك، وحطيت معاه ليمون وقشرت كعبه جانجامبر فيه، معناها رحيتها فيه. فوالا دونك هذيك باش نشربو توا. جانجامبر سي ان فيتامين سي، معناها هذا الكل معبي فيتامينات سي. prévenir mieux que guérir، vu que on est en train de guérir. و الجنجبل معروف انه معناها برولور دو غريس، يحرق الشحم. so if it's gonna help why the heck not. voilà donc c'est ça. باقي نختم دو ميتينغ وفاو توا مازالوا لي 10 literally معناها 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 مازالوا لي 10 بالرسمي. 10 ميتينغات نهار كامل. اما جماعه يقولوا لي خدمه كلها ميتينغات ما سهلها. نتمنى انها خدمتي تكون ما تكونش ميتينغات، نتمنى معناها ان تكون I have control over my day معناها. فهمت؟ خاطر احنا we work on a flexible schedule معناها. دونك انا ما عنديش حتى flexibility. voilà donc c'est ça qui est ça. anyways long story short, we have to do what we have to do, and now let's get my ass back to work. okay. خليتوني نشرب في تاي، مسيت نشرب في التاي، ما جاني كولي قلت خلينا نوريهولكم. وينات كوكونات باش نتكشفوا من بعضنا، ما عندي حتى فكره شكون بعثوا. عندي زوز ولا ثلاثه افكار، اما معني جوست حليت وجبتهم هكا. دونك kind of نعرف شكون. تفكروا مني عملت معاهم هكا une petite لحظه برك une petite collaboration يا جو بونس من سبتمبر اكتوبر، fin اكتوبر عملنا نتاع لي لونيت جو بونس هما. جو بونس ما نديبش نربحكم لونيت ولا زوز مبي خاطر ما عندي بينهم. انا يبيني انا عندي من عندهم 3. هذه جو بونس لا 4ème سي لا نوفيل كوليكسيون. البنات اللي تحب تشري هذا نحط لكم لوطه معناها في الديسكريبشن بوكس، ومتعديو دي كوموند معناها على رواحكم. دونك هاهي محليها هذه جدار. شفتوا الحاجه الباهيه؟ انا ديما من قبل كنت نعملهم بس هذوما دي لونيت هذوما كنت ديما نشري دي لونيت من زاغا ولا مش من زاغا مينلي من زاغا، ونمشي نبدل لهم لي فيغ نتاعهم خاطر نحسهم ياسر غاليين. انا في تونس فيهم قبل معناها دون لو طون كنت قبل ابري كنت اتيديونت ونحب ياسر نبدل وكل شيء. دونك نمشي نشريها ب 50 60 دينار من زاغا، نبدلهم جوست لي فيغ نتاعهم يجيو يهبلوا. ما واحده ديما وين نلبسها تسالوني عليها في انستغرام، خديتها من زاغا ولتوا مازلت عندي اكثر من 5 سنين راني نحكي لكم. دونك انا يعجبوني على الاخر كافكار، تاخذها هكا وتمشي جوست تبدلها الوحدات نتاعها عند لوبتيسيان معناها هكا. وهذيا اون فوا فوار كيس كيس هذيا نحس فيها رزينه شويه. باش نكملوا باللونيت من بعد نشوف شنو محليها الكيس نتاعها هذه. تاع ما عنديش الستيل هذا جمله. اوكي زدنا نمسحوها يا جماعه. انا راني مانيش ناقصه نضل اما نلبسهم على الاكران خاطر برشا نستعمل الاكران. انا شو محليها هذه تقص جدا مان. I love it جدار محليها كبيره ومزيانه على الاخر. سا في ان ستيل كوا ياسر حلوه هذه. نرجعها لبلاصتها. فما هذه زاده مبنها تقتل مانيفيك. شو امان تقتل هذه جدار. جدار ياسر مزيانه. ما هذي عجبوني على الاخر. بون انا عندي 3 من عندهم قدم، فنعمل لكم بهم جيف اواي خاطر الحق تاع ما لبستهمش ونحسها سيت اون اوبورتونيتي معناها برجوليه. ما ياسر غاليين لي لونيت تاع ندار في تونس. دونك كان انت اتيديونت ولا جو سي با معناها انت با لي مويان باش تشري وحده ستيلي على الاخر ياسر غاليه.
دونك جو فيغ لي زوتر نعمل لكم جيف اواي بعد ما نكملوا الجيف اواي هذا. نعمل لكم الجيف اواي لي 3 لونيت هيك. Back to the kitchen. So two of my meetings got cancelled. two ليه just one ساعة واحدة تاع ساعة تحطوا غدوة. So I thought maybe I should start preparing lunch. وناخو اللانش بريك نتاعي من 11:30 لنص نهار ونص او ليو نص نهار مع دي ساعة. فيو كما دي ساعة عندي ان اوتر ميتينغ. نقول لكم كيفاش نعمل كعبة الصومون تاعي. دونك نشد شويه زيت زيتونه وندهن بها الكلها، ناخذ البيمون دو كايين ونعبيها خاطر نحب على الحروريه، ونخلي معاها لقشتين قارص نحطها فوقهم، وهذاك هو ونحطها جوست في الفور. معناها راهو اون كيستيون دو 15 مينوت وناكل صحه وبالشفاء. اي سيدي باش نعملوا توا الروز. دونك الروز باش نعمل 3/4 اوف ا كاب. دونك هذه كلها نعبيها بالماء، شفتوها كيما هكا. هوب فوالا نحطو يغلي. دونك نحطو هكاكا نخليه يغلي. entre temps زيزو عندي هذا بسمتي. دونك شنو باش نعمل؟ هذيا باش نحطها زبده، شفتوها؟ ونخليها تغلي. ديك يبدا يغلي نسكر عليه. دونك ديك يبدا نحط هذا، نسكر عليه، نحط هذا في وسطه ونغطيه ونخليه حتى سي بون. معناها يريقل اموره. هذيك هي سهله على الاخر. انا ما كنتش نعرف نعملوا راه الرز، هذيك قاعده نشوفكم في الرسائل، انا ما كنتش نعرف نعمل الرز. فوالا صحه وبالشفاء لكم وليا. هلو توا يمكن 4:30 ل5 حاجه هكاكا. كملت اخر ميتينغ. في بالي باش نخرج، انا بالي باش نمشي لغود ساك، نحب نشوفها على ان مونتو ديفير هكا نوار خاطر ما عنديش، وديغا يا اخي ما سهلش ربي خاطرني الحق تعبه وما كملتش الخدمه اون فيت. انا سانسي كي نكمل الخدمه ل4، انا نكمل بين 4 و5، مستحيل نفوت ل5. عامله جود لايف ورك لايف بالانس الحق تاع ربي، على خاطر هذاك هو معناه سينو باش نتيح في قوقعه خايبه على الاخر، باش نكره روحي. مي جوست اكسبسيونيلمون البيريود هذه فيها برشا خدمه. انا كي نكمل قلت لكم جينيرالمون نخلي البيسي نتاعي الفوق، نخلي خدمتي الكل الفوق، لوطه ما نهبط حتى شيء بار الانستغرام. معناه حتى دي فون كول معناه تبع ريحانات ولا تبع اغاث ما ناخوهاش لوطه، غيان كو باش نحس روحي فما ان سيغتين سيباراسيون. اليوم نهار من نهارات هذوك لازم نهبط في بيسي الخدمه تاعي، معناها نهبطها لوطه خاطر عندي خدمه. اما توا قلت نرتاح ناخذ سويعتي، نتفرج في فيلم، نعمل بوب كورن، نعمل حاجه كوزي هكا نتفرج عليها شويه، ومن بعد نكمل الحاجات اللي عندي باش نكملهم الكل اللي هما سون دي سويفي. معناها بارابور خدمتي ياسر ديبون، خدمتي انا ديبون برشا بالعباد. معناها ما عنديش حاجه نكزيكوتيها وحدي، فهمتوا؟ انا يلزم عبد يعطيني باش انا نجم نخدم خدمتي. هذيك هي الماركتينغ فوالا. كها سي سا كي سا. دوك قلت خليني نرتاح شويه سويعتين من زمان. انا بتبعتي نرقد بين 9 و10. معناها كي نحط هكا 8 نحل البيسي مش مشكل كوا. فوالا دونك هذاك اش حبيت جيت نقول لكم. هاني لبست البيجاما هذيا اللي تحاول منشيين جماعه ذولي، حطيت لكم لنا تلقاوها لنا. مع نحط الفيديو اللينكيه لكم لنا. عجبكم برشا البيجاما، ودرك باش نعاود ناخذ منه في ديكول اخرين حسيلو. فوالا دونك توا كملت باش نهبط نرتاح شويه خاطرني بالحق تعبه على الاخر، راسي يوجع فيا كها. وغدوه غبلت ما خرجتش فينالمون اليوم. قلت خليني نرتاح، خليني مسالش، خليني نتعدى ان لاندي خدمه مش مشكل. سالا دون با تري لون نرتاح بقدره ربي. فوالا دونك سي سا كي سا. وكهو وبس بس وبس وبس بس بس. جماعه نوريكم جماعه هذه نوازيت. هلو توا وهيك زيزو يا زيزو كها. دونك نهبط هذوما، نهبط هذا معايا اليوم للاسف الشديد مش مشكل. هذا نحطوهم هوني باش يطيشوا. الايباد نحطو بلاصتو هوني. هذا لنا
هنا راني عملت السكين كير روتين متاعي الكل اللي هكا شفتو قاعده اللقلقان، خاطر ما عندي فيها حتى شيء سكين كير روتين متاعي. راه الحاجه الوحيده اللي نعملها هي سيروم دو نوي كهو هذاك نتاع ار بي اس. نعمل دبل كلينزينغ كيما عملت الصباح، هذاك ما تتنحاش نفس ما هي كل صباح. من بعد كيف نعدي بالماء الورد على وجهي الكل. من بعد نعمل السيروم ريجينيرون هذاك دو نوي نتاع ار بي اس، ونعدي عليه شوي فوق عينيا هو ويا دار ما دخلك شيء. تو قد الوقت يا جماعه هيك 5 غير 4 فوالا. دونك نهبط نتفرج في فيلم نرتاح شويه ونعاود نخدمو. يلا اتوتالا. توا باش نحط نتفرج في الفيلم نتاع تشارليز انجلز جو بونس حاجه هكا. باش نعمل بوب كورن. صعيب اني نتعشى الحق، مانيش حس في روحي جيعانه ونصرح كي باش نعمل بوب كورن مانيش باش نتعشى في الليل. بوب كورن ماهوش هيلثي يا جماعه راهو باش ناكلو، اما الي ليجي معناها. شوفوا واش فيه. alors فيه 180 كالوري و par sac معناها 180 كالوري، sucre zéro ce qui n'est pas saturé ولا شنيا، الفات فيه 7%. en tout cas I'm not gonna read too much into it. انا باش ناكل هذا واحنا رايدين من غير ما نقرا برشا. ما gluten free وفيه no artificial colors made with 100% whole grain non-GMO popcorn وهاي source of protein. يعني الحاجة حابة فيه شوية بزاف معناها شوية، فهمتوا؟ تهاو أنا after a day like this I need this والله. وما نحبش نعملها وحدة خاطر يعني ما عنديش. توا خرجتها حليت السابان تاعي وباش نحل الشمعة هادي مانيخو من عند بثم باجي وركس هنا. وهذيا ايس دراجون فروتي هذي بنينة اما قريب يوفوريا. I need to restock معناها. لحظة نحط لكم I need to restock immediately. توا عندي ريحة بنينة. طفي شوية ضوئي. حضرت البوب كورن نتاعي. فوالا بوب كورن. كنتش نتهور وناخو جو ولقيت فيه 28 غرام دو سكر. بون بروبابلومون الكل نو ما نتصورش الكل 28 غرام دو سكر انستي معناها. دونك وريكم شويه وجهي احمر او الفايب نتاعها. تو وريكم لحظه خلينا نحط كل شيء وريكم الفايب نتاع القاعده. دونك فوالا هذيك البوب كورن نتاعي هايكا خليت جوست هذيك يشعل وهذيك يشعل. طبعا ما نبش نطفيه هذيك باركونتر. دونك فوالا هاكا الفايب محليه حاسيلو كوزي على الاخر. يا شو سيرين تكلم فيا بيبي كلمتني سيرين يا اخي علق التليفون على غالب برايوريتيز بيبيز. دونك حتيش نتفرج في تشارليز انجل اليوم. هو 5 فيلم موجود في كندا. حضرت الفايب قلت لكم هاي كديك تتفرج في خلق ربي والدين البر. نوازيت كيسكو تو في باش نحط توا ناكل هذاك هو يا جماعه. يلا نرجع لكم بعد. تعبت اختكم اليوم تعبت برشا ميسالش. يلا بيسو اتوت. هلو كما قلت لكم من قبل وانا قاعده نخدم، اما الحمد لله جي بو فريمون تري تري بيان افونسي سكي سوبر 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 زاده كهو. دونك نحب نكملها ونرتاح منها. هذه هي نكملها ونرتاح منها and everything will be behind us. عملت تيزان مش تيزان، شربت دواء اليوم اخر نهار في الدواء كملتها تابليت. هذايا كاب اوف 90 اكسترا معناها يجيب النوم ويهدي الاعصاب. باش نشربو اول سيب مع اخر ايميل باش نبعثو.
بونجور صباح اختكم قوس كملت نشرب في قهوتي نتفرج في فيري. في النهارات اللي ما نترينيش فيهم اني نترينها ساعه نعشر روحي ساعه زايده نو مسيت انا شي نص ساعه اليوم عطيتها بالحق ساعه وشويه زايده مش ساعه برك على خاطر البارح ما شفتوني كيفاش اخر الليل جيتي كاو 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 وقلت لا مش مشكل بدني يحب شويه اخر نوم نعطي شويه اخر نوم كاو غبلات معناها اليوم نهار طويل كيما حكيت لكم البارح الديدلاينات عندي برشا وبس فوالا دونك مشي نعمل على فطوري فطورهم الحبوب طلعت لي حبه لنا ما شاء الله مشيت نحرق خاطر رجعنا شدينا الرجله باش نمشي نعمل فطوري باش يكون كغا شويه باش نعمل عظمه وباش نعمل داون باش نحل ساندويتش اما طاق واحد مش زوز فهمتوا فوالا دونك باش نعمل فطور بالكدا باش هكاك ناخذ قوه لنهار كامل اليوم خاطرني اختكم كاو نكمل 15 عشيه كف الدوش خاطركم فيري كيف يحفظوش كلنا عرفنا اللي كيفاش هكا ماهوش خامش تفضل اساسا دونك عطيت النوازيت تاكل توا خرجتها عملت لي بوزوان تاعها كل صباح دوب ما نقوم كيما انت تقوم تمشي طول للتواليت راهو حتى الكلب كي يحب يقوم يحب يمشي طول للتواليت التواليت ماهيش في الدار من هالبرا زيزو يستنى اكثر برشا زيزو يخرج مرتين 3 مرات في النهار هي مازالت تخرج حتى 5 مرات فاسيل لازمها تخرج من اللي تقوم طلعتها تفطر وطب شو نقوم انا نفطر كملنا فيري كملت عملت لنا المكياج تقتل صاحبتي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كاو دونك سي سا اني باش نقوم نحضر ماكلتي لبست حوايجي بدلت نوريكم شنو لبست حاجه هكيكه سامبل ومرتاحه المهم نحس روحي خرجت من البيجامه نتاعي اللي هما حاجه نورمال اني نخرج بها فهمتوا نوريكم معوره شويه الكاميرا نتاعي نحاول هاي لبست الكارديغان هذا شريته عامنيول من زاغا وبليغينغ هذا من شايم هو هذايا راهو ترانسبارون ليغينغ يا جماعه هكا هو معاهم خلعه من لوطه وذيك راهو حاجه سهله على الاخر اما اموان نحس روحي بدلت حوايجي ومانيش قاعده في البيجامه فهمتوا باش نعمل شويه وعملت سكين كير روتين نتاعي بيان ايفيدامون ان شاء الله يا ربي تدوي عملت السكين كير روتين نتاعي وامورنا واضحه وتوا باش نوريكم الفيت هيا حاضرين تادا معها بونوس نوازيت وزيزو دونك هذه هي البيت ما تبدلتش برشا دون لو سونس اللي قالت نفس البيت معناها ما حاولتش من البيت اما الفايب نتاع البيت الكل تبدل كنت في الدوغي كنت في الشيك كنت في جورجلي شيك تو وليت في بو بلوس حاجه بوهيميان بلوس حاجه ابيزونت معناها مود ابيزون فهمت ترتاح الاعصاب كوا دونك نبدا لكم من الكوان هذايا دونك هوني عندي هذيك حشتو غادي حط نلقى له حل وهذيك جاني كادو نبدا نحلو ابارتيغ من غدوه دونك فما هذيا اللادر هذه خديتها من وينرز حطيت فيها لي جوتي نتاعي الكل تحسوا لي انا نعشق دي جوتي الجوتي هذه من وينرز وهذه كيف طالعين توا على الاخر من وينرز وهذه كيف اللادر من وينرز بالنسبه للتابلو نتاعي نقصت فيهم ما بدلتهمش خليتهم هكاك اون مود ديزوردر فهمتوا فوالا ما جوست نقصت كانوا عندي واحده زايده روبونس كعبه زايده وهذه الكنبه نتاعي ما بدلتش خاطرها في التيم على الاخر معناها جوست بدلت لي كوسان هذوما خديتهم من ايكيا هذوما جوست الخطاويت نتاعهم من ايكيا وهذوما عندي من قبل فوالا نجيو لهنا للبارتي هذيا اللي هي الميغوار هذيا ضعف على الاخر وخذيتها من وينر ب 150 دولار عجبتني على الاخر خاطرها فول ميرور طويله وفيها اللوح هذا دونك جي ادوري وهذيا كما كالعاده الكوان تاعي هو بيدو ما تبدلش جوست ست معاهم هذوما من بوكلير خذيتهم من بوكلير هذوكم جو بونس 20 دولار شفتوا سينو نرجع لكم شويه هوني للطاوله هذه اللي خديتها كيف من وينرز الطاوله هذه معناها ما فيهش لوح فهمتوا جست كلها هكايا فزايد حاجه فوقها هذه كيف خديتها من وينرز لي سوتاس هذو من وينرز هيك ب 13 دولار
هذيا خديتها من بوكلير كوم كوا طايحه هايكا، وحطيت فوقهم الكتب نتاعي هذوما. فوالا وهذيا للعنبر شفتوا الي تري تري بيل الطاوله بالجوليه عجبتني على الاخر. فوالا ومن بعد نمشيو للو فامو كوان هذا. قبل نمشيو للو فامو كوان هذا خل نوريكم زيزو شو عملت له. الباسكت هذه خديتها من وينر زاده كيف جوست حطيت له فيها فرشو هكا. فوالا حاضره. دونك البوف هذه كيف شفتوها زي المره اللي فاتت خديتها من وينرز محليها. هذه خاطر مثلا انا نحب نقعد هكايا بالطول ساقيه نحطهم عليها فهمتوا. وهذا لو فامو ايغ تشير شفتوه هذايا جاوني معاه هذوما معاه هو جاو معناها هذا وهذا جاو مع التشير معناها. وانا زدت فوقه لي كوسان والجوتي هذايا. فوالا دونك هذايا خديته من هوم ديبو. الكرسي ما كوتي 400 دولار. هذا اغلى حاجه خديتها معناها سما كوتي 400 دولار. اما سافو فريمون لا بين. واش باليش باش يجيني اوسي كبير كهكا راني انا لي ديتاي من اللوت هذاك دي ميتال. وهذا الكل اون بوا كوم سعف معناها ما هو يعطي الفايب نتاع البوا. هذيا تعرفوها عندي من قبل من ستركتوب. هذيا من شيام هذه من وينرز وخذيت معاهم هذه من وينرز الغابيل نتاع لوكروجون هذيك شويه المارون شفتوها. فوالا والكوان هذا صغرون خديته هذايا من بوكلير كيف وهذيك من بوكلير. هذايا باش انا كي نقعد عندي وين نحط قهوتي هكا فهمتوا. اما اونتر طون راهي تقعد هكايا. وخديت هذو معاها من بوكلير كيف. هذايا جو لي با شونجي خاطرها نوتر الكولور نتاعها ميم سي فيها دوري من هوني اما ماهوش برين. دوكو قلت خليها نحيتها كنت شنبيحه يا اخي بطلت نحيتها قلت خليها خاطر مزيانه على الاخر مع البيت برجوله. شو كيفاش كي نعمل تصويره هوني شو الغفلي الكول وكيفاش يجي في البيت ياسر تقطع. والحاجه الاخرى اللي بدلتها هي الكرسي هذايا في عود ما يخليه كله ابيض فيه كعبه ورا. وقاعده نخمم ان شاء الله اني نبدل الدوسو نتاع الطاوله نردو في البوا. سي با بور توت سويت بيان سور في العقل اما هاكا اون ايدي فهمتوا. فوالا دونك سي سا هذيك هي البيت الكلي. تكلفت لي انا قلت لكم مرفات عندي 700 دولار معناها في البودجي نتاعي. تكلفت لي اكثر شويه معناها طلعت شويه على البودجي جوبونس في الميل بوتيتر الكل في الكل بالتفيتف اللي عملتهم كل شيء بوتيتر دخلت للميل. اما جو سوي تري فيير دو موا اللي او موا بعت كل شيء ومن بعد شريت ومعناها ما خرجتش برشا فلوس معناها اون فري جي انفستي 300 دولار في البيت هكا هاو فهمتوا. والايك تشير حتى كي نقلق منه يقول القايد صار نهار اخر في دار اخرى تبدا عندي هكا جرده جنينه والا في الصيف نهبطوا للتيراس فهمتوا. دونك تو بو جوي افيك. فوالا يا جماعه هذه هي البيت. شعري حاسيلو يلزمني ندوشو خاطر زايد برشا كيما تراو فيه. اون فيت قاعد معناها واقف هكايا بقش لي عامله جيل. اما اون فيت قرر بعد مع السيرين باش نمشيو الكارفور لافال. دوكو بطلت قلت باش كي كملنا ما نقدرش ندوشو اليوم في الليل ولا غدوه صباح بعد ما نكمل الجيم تاعي. فوالا توا باش نوريكم شنو جاني من بلاك فرايداي في زارا. شنو انا شريت معناها فهمتوا. ان فيت باش نجمت نعمل لكم الفيديو هذيا حبلي باش نحيت كل شيء وشفت قديش عملت يعني قد يوصل شو اسمه قد يوصل الفلوق لتوا وصلنا 30 مينوت ولا 33 مينوت حاجه هكا. دوكا نزل عنا 20 مينوت لعبه. اي نقوم نوريكم شنو هي الحاجات اللي جاوني من زارا. عندي نصيف ساعه هكاك وقت باش نوريكم فيه. باش نحطكم في البيت هوني لداخل احسن هكاك الفرجه. يا نشوفوا مع بعضنا شنو جاني. شنو جاني صدقتينا شنو كمان جيت يا ربي ما اول فريك الماني حط عليها حد. اول حاجه هي هذايا en fait c'est une chemise à ma style robe en même temps donc انا probablement je بلبسها plus chemise que une robe. en fait j'ai adoré les détails اللي فيها ساتان معناها عجبتني على الاخر. هاني باش نقيس نوريه لكم كيفاش جات. جاتني ضيقه شويه في اليدي خديتها ايس جو بونس اللي والله بيزار حاسه ضيقه. en fait على خاطرها على ضيقه خاطر يحبوها تمشي غاب
en tout cas I'm gonna return it. voilà دونك هذيا الاولانيه بالكم ما عجبتنيش، حاسها ضيقه. فوالا ضيقه ولا كيفاش نلبس ماني شري اختها في البلا ما جاتنيش هكا. دونك this is we gonna return. فوالا ما كما قلت لكم نشد شعري بالباهي حلوه كي ما نخليش برشا حاجات نرجعها. we don't need everything معناها literally. فوالا الحاجه توا الاخرى اللي باش نوريها لكم هي بون هذيا غوب سكيرت، فهمتوها الفازا؟ هي ان فيت جوب مي جوب حسيلو جي اتش نغش فيك باش تجيني هذه ترى ما تجينيش تضحك ان شاء الله. عجبتني فينالمون هذه يا جماعه، اما تصوروا تخيلوها مع كولون فوال اكحله. لبستها هنا هكايا اما شوفوها جادور كنت خايفه منها على الاخر وريها لكم غادي خير. جادور بون انا بوتيتر نلبسها مع ماريول كول مونطون، فهمتوها هكا يبدا محليه اون بلون ولا فازا، وحتى مع هذه يجيني ياسر مزيان. راهو جادور لو ديتاي هوني. هذيا تصوروها جوست توا مع كولون نوار مش اوباك بيان سور، اما كولون نوار في ساقيا حاجه نوار. جادور. دونك هذه وي ار كيبينغ ياسر عجبتني، شخت عليها مش نورمال. I will link everything down below of course. شنيا عنا لو بروشان ايتم. بون هذيا برجوليه خايفه منها برشا اما هاب باش نشوفوها كيفاش. سي اون غوب فيلفت معناها خديتها اون ال خاطر الان طاروا بها. هاي I do not know how I'm feeling honestly. معناها ياسر نحس فيها قصيره، نحس في روحي اللي نيت عريانه معناها هذه مش حلوه اني نلبس هكا. جيم با ترو كي نلبس خلعه معناها تبدا هكايا و j'ai pas forcément aimé non j'ai pas aimé. هذه باش ترجع. باغ كونطخ من هوني مانيفيك تقتل من هوني كيف جاتني مي لو I am not very impressed. هاي ماهيش خايبه برشا راهو الحق، اما جو سي با. نتوما قولوا لي شنو رايكم فيها. باهي قولوا لي نتوما شنو رايكم، عطيوني. فوالا ça me choque pas. ضعفت شويه حسيت روحي من هنا نوازيت نو. دونك ça me choque pas طولها اما كمان قصيره معناها جو سي با. تو الاخرى فرد طولها يا وياها مي هي فيها حسيت روحي ياسر مرتاحه فيها. عطيوني رايكم نتوما قولوا لي شقاولكم. دونك سي سا حسيت باش تحسوني برشا ماشيه للكحل خاطر الروبه الثانيه كحله زاده. هيا لا دوزيام غوب خديتها اون ال. مانيش عارفه علاش اون ال والله باش نزيد نتاكد اسكو اون ال ولا اون ام خديتها. انا نحب الاوفر سايز ده. هذايا حبيته لي جو بونس ال كيف جو بونس ما لقيتش التايم تاعي مشيت مع ال وقتها. اي نشوفها كيفاش تجيني ونقول لكم. هذايا جي ات على النوازيت قررت تضايق عليا يا جماعه. نوازيت اسكو جي بيم laisse tomber la neige. دونك هذيا سي اون روب اسيمتريك انا عجبتني على الاخر. هاني باش نوريها لكم. اما جو لا فوا على الاخر مع هيكم لي بوت الطويل العاليين جو لا فوا على الاخر معاهم. ان توكا ما عنديش دونك الفو كو نشري ولا جوست لي بوتين نتاعي. لي بوتين لي بوتين النوار نتاعي هذه تقتل. بون سي سا في با ترو فورسيمون شتي اما هكا بور لي ديني ولا لي بتيت سواري دو نويل وكل شيء نجم نلبسها كيف نجم نلبسها في الصيف زاده افيك دي صندال يبداو ياسر مزيانين ياسر حلوه عجبتني. سو وي ار كيبينغ. هذه نحب نتاكد لي هي هكا تجي. بون نجم نلبسها هكا زاده شو اما جو لا بريفير هكا. فوالا هكا بور ان لوك ان بو اتيبيك. فوالا so we are keeping this yeah guys we are keeping this. شعرنا نيكست. اوكي بقى نكمل بالروب يعني عندنا الروبه هذيا الغوش كيف حلوه على الاخر و سو فيستيف. هيك نو صح شو هذي يا مان. هذي تقتل عجبتني على الاخر جي ادوري. لازم جوست نسكرهم من هوني. هاني باش نوريكم كيفاش لو فيت من تالي بلوتو مش من تالي من قدام. اما عجبتني على الاخر. او فيت انا جادور لي روب اللي يبداو هكا مع جو ديزي جادور لي روب كي مارك لا تاي ويتحلوا شويه من بعض و سا مديرونج با انهم يكونوا ميني لي روب هذوك.
مانيفيك يقتل. جادور لا كولور، لي ديتاي كلهم جادور. حاسيلو الفو جوست كو انا نسكرهم كها كيف كيف، سوا دي بوتين سوا دي اسكاربون تحبوا تعملوا هكا شويه فانسي، سوا لي بوت العالين، فريمون تو سكو فو فولي يجي معاها هذا الاوتفيت هذا ترو بو اي جادور. جو بونس حبلتكم، نخليكم غادي نجيبكم هوني، خليكم غادي نجيبكم هوني. بغيت توا لو لا ديرنيير روب هي هذيا هيا، تشبه شويه لهذه ما سي با فريمون لا ميم شوز و سي با لا ميم ماتيير. هذه اضخم شويه كاين. نشوفوا او نيفو البري نقول لكم نو في نفس البري، اما هذه بلو سوبل و بلو هكا، فهمتوا؟ اون فيرا توش عليه. با هيا تحل هكا، جو بريفير انها تحل شويه ياسر مزيانه. لي كولور لا كولور نتاعها تقتل روز بودري حاسيلو، وما فيها كيف الديتاي اللي تحط هوني ويتهبط. جو بونس اطول شويه بركه من الحمراء الاخرى، و سينو جادور لا ماتيير كيف فيري فيستيف، تحسها نتاع وقتها على الاخر توا، معناها نتاع طون دي فيت كوا. بون قاعدين يقهروا لي الكلاب يحبوا يخرجوا، وانا نحب نكمل نخليهم لاخر لحظه باش نخرجهم للبارك. با ظروف مباشر سيد الرئيس. فوالا هيا الغوز يقتل فيها لهني، فيها استيك هكا بالاستيك وتهبط هكا من اللوطه، شفتوا يديها طويل. انا جادور هذه هاني قلت لكم خديت دي غوب بازيك يقعدوا لي حياتي الكل. هذه مش باش تخرج عام الجاي لا موضه، معناها مش باش تخرج لا موضه نتاعها عام الجاي، باش تقعد ديما موجوده، حاجه كلاسيك مزيانه كولور اسي نوتر معناها. فوالا تمشي شتي باهي، تمشي شتي، تمشي ربيع، وتمشي خريف، تمشي اللي تحبوا نتوما. شتي هذه جوست نلبس تحتها المريول تيرميك هذاك اللي ديما نلبسو، وانا ديما نمشي وجوي احلى جو. فوالا ادورابل جادور. كيف نلبس معاها هذا بروبابلومون لي بوتين نتاعي البيج، معاها ساك ديور الغوز، حاجه ياسر تقتل تجي. هاي كملوا نشوفوا شنو اخر مازال نهزكم، احنا نرجعكم غادي. مازالوا حاجتين اللي هو المريول الصوف هذايا، باش نقيسه لكم. نقيسو فوقها، غنجرب نشوفوا كيفاش تجيب ربي فوقها. نو يا جماعه ترى نجرب ندخل الكل وما نخليهش يبان. بون سا بو الي هكا شوي بوتيتر نوريه لكم، سي با مال مي بون حابه جوست نوريكم، خاطر من بعد نوريكم الاخر مع ليغينغ اللي باش نلبسو من بعد ومعيش باش نقعد نبدل. فوالا دونك هاو المريول اللي تري بو هكا. حاجه ما عنديش لي كولور هذوما، وما عنديش مريول اصلا. ديجا قلت لكم المره فيت نزلت كي شريت من عند ومنس، شريت مريول معناه نتاع كل يوم بس على الجين وكل شيء. هذا با فورسيمون يجي على الجين، خاطر نلبسش برشا التاي اوت معناها، ونحبش كرشي. مازلت عندي شويه كريشه هكا، نحبش نخليها سي ريلاتيف. اني نشوف ما عنديش كرش انا نشوف روحي عندي كرش. كل واحد حر كيفاش يخزر روحه يا جماعه. مي بون فوالا سي سا كي est ça. J'adore. On va garder ce pull. Alors, et le dernier item هو الشميز هذيا very relaxed one. نقيسها ونوريه لكم. يا سيدي. et le dernier item اللي هي الشميز هذيا، باش نوريه لكم بالباهي. انا جادور تو سكي ريلاكست. مي كنت تعرفوا عندي لي شميز نتاع انو خديتهم من تونس كي اخر مره هبطتها، ما عندهاش لو نوار، ما عندهاش النوار هي. اما نحاول هكا اللي يبديو فريمون سويره خفيف، معناها اللي ما تخممش برشا باش تلبس الاوتفيت، وما تخممش برشا باش تعمل الاوتفيت اون فيت، كيما هذيا اللي انا جادور. ونحب ساعات نلبس معاهم، معناها نلبسهم ساعات كيما نقولوا بدي ليغينغ يبداو كيما هكايا اللي هما يبداو ترونسبارون. دوكو كي تبدا هكا تنجم تمشي لكم حتى روبه، هذه ليميت كي تبداو اقصر مني شويه معناه تمشي لكم روبه فاسيلمون. فوالا دونك معاها هكا سوا كاين نحب نلبس معاها ان ليغينغ ليذر ليغينغ معناها نجم، كاين نحب نلبسها مع ليغينغ عادي نجم، مع سروال الجين النجم، صيف شتاء اللي تحبوا انتوما
تمشي معها. انا ان توكا هذوما سو سون لي انديسبونسابل معناها what I must have in a wardrobe، هما لي شميز من النوع هذايا. قولوا لي كنت تحبوا نعمل لكم اون فيديو فيه الماست هافز نتاعي انا، الماست هافز مني ليك تتبدل. راهو اي وحده تقول لك ماست هاف ليك انت في اي جاردروب نتاع اي طفله راك تكذب عليك، خاطر سي غولاتيف راهو الماست هافز، فهمتوا؟ فوالا دونك سي سا كي سا. قلت لكم ما شريتش برشا فازات خاطر الحق تعبي مش كل شيء عجبني، وانا يمكن بتات خاطر ديرنييرمون عملت هكاك نتاع شيين الاخراني وما لبست منه شيء، دونك حاسه بالذنب ديجا. وحبيت ناخو كبابه ما خلا حبيت على كابوت بركه اللي هو كابوت غوز، ما خلطتش عليه مالوغوزمون دوكو جو ليسي طومبي معناها بقيت الكبابت الكل خاطر اللي فريمون حبيت عليه ما خلطتش. سوخ البارح خليتكم جو بونس في لي زاوتفيت نتاع زغايا خلطتهم جدد اللي جاوني في البلاك فرايداي، وتوا هاني مازلت كي روحت من الجيم فطرت و نزلني ندوش باغ كونطخ، وعلى ذاك مش باش نبدل حوايج حتىش لي ندوش نقعد في خمجي حاشاكم حتىش لي ندوش خاطر عندي برشا خدمه ومعنيش باش نقعد نبدل في حوايجي. باغ كونطخ حبيت نوريكم شنيا شريت البارح من اشاي منهم التوني اللي لبستو توا عجبوني على الاخر. انا نشري ديما من عند اشايم راهو لي توني نتاعي نتاع سبور، وزيدا الحاجه الاخرى من عند ايغي. دونك ايغي وباغ كونطخ عندي ان ليغينغ واحد من عند لولولا من هكا خاطر ياسر غالي بور ريان دو تو معناها الحق تاع ربي جربته بور ابسوليومون ريان دو تو. دونك شوفوا هذايا التوني هذا خديتو كيف من عند اشايم البارح شريته خرجت انا وسيرين، خساره ما خرجتكمش معايا الكاميرا في الدار مي بون خرجت شريته هذا من اشايم جي فريمون ادوري معناها هاي عندي هذه نحب نحيها. اما في عقلي مانيش مزروبه سون فرستراسيون باش نحكي لكم زاد على الريجيم تاعي شويه. اما بالحق قاعده نعمل في حاجه سون فرستراسيون سون فورسيمون هكا مينيرفي pas du tout. Spita tant نخلط l'objectif اللي نحب عليه. Tant que je bouge mon cul, tant que je mange sainement for most of the time معناها ناكل في ماكله صحيه for most of the time، وكي نبدا في قاعده في ما نحرمش روحي. سهله الحكايه سهله. اليوم عملت 45 مينوت وعملت يمكن فوق ال 250 سيت نتاع اكزرسيس وزيد نخدم في لي زابدو. دونك ايا نوريك خديت دي وحدات من غودساك دي غون من غودساك. انا راني باش نحكي كذا عليا لازم تعرفوها. نعيشوا في كندا اوني 3 4 5 شهور في العام نعيشوا في موان 30 وموان 20. عندك لي بوني نتاعي واللي غوم تاعي وعلى الاقل زوز ثلاثه شو اسمهم دي مونتو نهون عليهم باهي. انا لي بوني نتاعي البونيه واحده ب $125 من الاخر من غودساك، لي غون ب 125 كيف اش عملت. انا جيت 2017 جو بونس 2018 خديت اول بوني، 2019 ثاني بوني، 2020 ثالث بوني. دونك خديت 3 بوني على 3 سنين وما عمري ما نعاود نشري حتى بوني. عندي واحده كحله واحده بيج واحده نوار وي واحده كحله واحده نوار واحده نوتر هذيك البيج وواحده بلان. هذوما هما الالوان اللي انا نستحقهم ان توكا في الدي تو دي نتاعي بارابوش عندي في الكاردروب نتاعي. شريت قبل من عندهم غون على غالب ضاعولي مالوغوزمون ضاعولي عامين خدولي عامين ضاعولي عامين. دونك سني جيتي اوبليجي باش نشري واحد اخرين شريتهم البارح. وعندي ان مونتو غوتساك وعندي ان اوتر مونتو من عند اريزيا، دو مونتو من عند اريزيا. واحد شريته تقطع لي من هنا دونك لازم نمشي نهزو للتيرزي كيف بون الغوتساك هونت عليه جو بونس في $700 خذيته. باغ كونطخ اريزيا موان 30 وتاخذوا ب 250 ولا حاجه هكايا معناها رابور كاليتي بري طياره راهو وما تحسوا بحتى برد بالحق. دونك فوالا هذوما حاجات فريمون نهون عليهم في اللبسه خاطر في اللبسه راني جينيرالمون ما نهونش. بغيف عين نوريكم الحاجات الاخرى اللي خديتها من اشايم خاطر خديت زيدا توني واحده اخرى. خديت هذيا كيما تشبه الغوز نتاعي اللي توني لابستها باش نلبسها لكم نوريها لكم، والاخرين من غير نلبسهم برجوليه البنات. هذه تجي معاهم ياسر حلوه زيدا تطلع معاهم الزوز. نسيت ما لبستهاش اليوم الصباح. شو نوريكم شو وحدها ياسر مزيانه. انا جادوغ حاسيلو حوايج يشجعوني باش نمشي نترينا فهمتوا. فوالا
دونك ادورابل مانيفيك. والحاجه الاخرى هما تونو واحده اخرى هذوما جدد جو بونس عند اشياء. هي هذيا ان ليغينغ واحد بيج فيه الديتاي هذا من اللوطه، وخديت معاه مريولو اللي يجي معاه اللي هو هكا مريول طويله محاله فوالا. دونك قلت كل ما نحس روحي شديت صحيح في السبور كنشجع روحي بتونو فهمتوا فوالا. دونك هيك شني شريت من زيزو يحب يشرب. هيك شني شريت من شين. بالحق ما عنديش بلاصه وين باش نحط الدبش نتاع زغا. بون il faut que je trouve une solution. يا سيدي توا عاد قلت نقعد نحكي لكم شويه على الريجيم. كيما قلت لكم قبيله راني مانيش نعمل في ريجيم المره هذه جو بو لو دير معناها مانيش نعمل في ريجيم معناها عندي حاجه ناكلها كل يوم كل 3 ايام فهمتوا نو. باغ كونطخ البريكفاست نتاعي يتعاود كل ما نمشي نترينا. دونك كل ما نمشي نترينا ناكل هذاك اللي وريته لكم عندي نهارين. اليوم مثلا في نص النهار باش نعمل خرجت ديجا كروفيت وروز ومانيش باش نخرج العشيه. دونك عارفه روحي مانيش باش ناكل فهمتوا مانيش باش ناكل في الليل. البارح مثلا كي خرجت مع سيرين وكل شيء الحق نتاع ما نكذبش عليكم خديت كابتين شوكولاته فهمتوا شناهي الشوكولا نوار وذيك شوكولا نوار بالنوازيت حاجه هكا معناها. اما هذاك هو انا ما تعشيتش اونتر معناها اونتر طون ما تعشيتش فهمتوا. دونك فوالا مانيش حارمه روحي ناكل مش ما ناكلش. احنا مالوغوزمون في تونس في عقليتنا عندنا كي كان تاكل روز وكريفيت معناها ما كليتش يلزم تاكل مقرونه يلزم تاكل كسكسي يلزم تاكل لا. انا ماكلتي فيها الخضره فيها الغله فيها البروتيين وفيها الغرا معناها فيها كل شيء اما اكيليبري نحسها. الصبيحه كون شفتوا سموثي اللي نعملوا فيه السبنيخ فيه التفاح فيه كل شيء معناها. وناخذ البروتيين نتاعي ناخذ بروتيين ولا اللي هو ناخذ كعبه العظمه. اليوم في نص نهار باش ناكل الروز راه مش سي با فورسيمون توجور كونسيي معناها اما ناكل في كونتيتي معقوله كوا فهمتوا شنيا ناكل في كونتيتي معقوله. دوك فوالا جينيرالمون معناها لا بلوبار دو طون لا بلوبار نورمالمون لا بلوبار حاسيلو معظم الوقت ما نتعشيش في الليل فوالا. نعمل بوب كورن كيما ريتوني البارح هذاك فيه فاتره والبوب كورن هذاك ما كان تعملوه بوب كورن من غير ما تاخذوش في ساشي معناها جست تعملوا انت في الداب شويه زيت نكته زيت راهو هيلثي على الاخر وما يسمنش الجمله فوالا. دونك بلوبار دو طون ما ناكلش سورتو كي ما نخرجش ما نرقد بكري نرقد 9 راني فهمتوا. فوالا دونك هذوكم هما انا لي زاستوس اللي نستعملهم في حياتي معناها. وكيما قلت لكم راني عرفت وقتاش نبدا فريمون جيعانه وقتاش نبدا قالقه بيكون ولي ناكل فهمتوا كيفاش. وليت اي ام مور كونشنس معناها للنوتريشنز اللي مكتوبين في الحاجات اللي نشريوهم. نحيت الخبز نحيت البات بانواعها نحيت معناها في الديلي بيسس في الديلي لايف نتاعي. اما كي نخرج باش نمشي نتعشى ولا مع صاحباتي فهمتوا مانيش باش نحرم روحي راه لازمنا نعرفوها لازمني نحطوها في مخي. ان توكا انا سي جي ترافايي سور سا. شنيا اخر فوالا ما نحرمش روحي ما ناكلش حلو جمله بريسك ما ناكلش جمله حلو راني معناها توسكي غاتو توسكي جو كادي نو ما ناكلوش. قاعده نخمم شنو اخر اي جو بوج 3 فوا بار جو 3 فوا بار سيمين نمشي للجيم. نكره حاجه اسمها جيم نكره حاجه اسمها سبور اما قاعده نعلم في روحي انها تحبه. نقول بدني عنده الحق عليا ساعه في النهار نعطيه ساعه هذيك في النهار ما فيها حتى ساعه في 3 سوايع في الجمعه عندي قدي 24 معناها 24 ساعه في النهار. انا كي نعطي من با ما تجيش حكايه 20 دقيقه في النهار معناها كي تشوفوا كهو. تعلمت نحب الجيم تعلمت قاعده نتعلم اني نحب الجيم بالاصح معناها فهمتوا. قاعده نتعلم اني نحب الجيم نتعلم اني نعطي وقت لروحي وكهو. البنات اسمعوا باش نعمل 29 بروشينمون عمري 28 باش نعمل 29 تقبلت انه بدني ما عادش كيما بدني عنده 5 سنين وما عادش يضعف بالسهوله هذيك. ميتابوليزم تاعي بتاتر كل عام يزيد راهو تتبدل البدن فهمتوا. يلزمني ناكل ماكله صحيه ويلزمني نتحرك خاطر قبل ما كنتش نتحرك جمله راهو نكره حاجه اسمها سبور. نحيت 25 كيلو من غير حتى شيء من غير حتى سبور معناها جوست ريجيم ما سيتي ان ريجيم سيفير معناها الحق تاع ربي سيتي ان ريجيم تري تري سيفير. Je veux pas te retomber dans ça
ناكل في ماكله صحيه، في عوض ما نضعف في شهر نضعف في ثلاثه، وهاني نستنى وهاني وحده وهذيك هو فهمتوا. هذيك هو اللي حاجه اللي قاعده نعمل فيها بالحق، ماني قاعده نعمل في حتى حاجه اخرى سبيسيال وكها. فوالا فوالو دونك سي سا كي سا. حبيت نحكيها لكم ونقولها لكم. سينو زيزو قالكم هلو، زيزو قالكم هلو. دونك كهو البنات هذيك هو خلطنا اخر مرحله في الفلوج بتاعنا، اخر لقطات في الفلوج نتاعنا. هاني جيتكم القفص الذهبي هذا، قفص اللوحي. ان شاء الله يكون يعجبكم الفلوج، ان شاء الله ما كانش طويل عليكم. كان طويل عليكم الله غالب تقبلوني كيما انا. ان شاء الله الفيديو الجاي نقولوا شكون اللي ربح البرودوي من عند فوغيو. والحاجه الثانيه اللي باش نقولوا عليها هذا كيف هي جو في انونسي لو نوفو جيفوي. وان شاء الله في ديسمبر، بون احنا دخلنا يعني لو 1 ديسمبر، اما نزيد جميعه اخرى في ديسمبر ونبدا لي جيفوي اللي على انستغرام. فالو دونك هذاك البروغرام نتاعي بور لو مومون. فوالا كاهو نبوسكم بوسه كبيره برشا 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 برشا. كان عندكم دي كيستيون n'hésitez pas à me demander في لي كومونتير. ونشوفكم ان شاء الله في الفلوق الجاي.